السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم سورة محمد عادل يا أعزائي المشاهدين. النهارده كده طبعا احنا كده في البحر أهو. بصوا طبعا المية نضيفة جدا. طبعا أنا حاولت أجي في حتة كده ما تكونش فيها ناس علشان ما يبانوش يعني وبتاع. تمام. ده كده الشاطئ دوت احنا كده في بيانكي النهارده، شاطئ في البطاش تبع شركة بابا الله يرحمه طبعا أهو. ده كده في البحر أهو. طبعا مية نضيفة حلوة. بص طبعا الرملة أهي. تمام كده. احنا كده ايه لسه جايين وبرده بالليل هنروح ميامي وبيانكي والحاجات دي كلها ان شاء الله من كده النهارده على فكره اسكندريه كلها. احنا كده يا جماعه بصوا كده يا جماعه احنا كده عند الصخور اهو. بص طبعا جمال الشط حلو قوي. تمام. طبعا الميه حلوه. بص الصخور اهي يا جماعه. اسم الشاطئ اسمه شاطئ الفردوس. تمام. في بيانكي في البطاش اهو. بصوا كده الصخور اهو. الشط طبعا يا جماعه شط خاص. احنا دفعنا 110. خدنا 8 كراسي وشمسيتين وترابيزتين. تمام اهو. هناك طبعا في فيلل. وبصوا يعني فيها اماكن حلوه. احنا كده طبعا قدام الشط اهو. احنا كده بقى ايه هنلف ونرجع تاني. تمام. وكده خلصت جولتنا بقى يا جماعه. انا كده طلعت طبعا بره الشط. الحاجات دي كلها يا جماعه دي كده قدام الشط. تمام. بص طبعا في جناين وحتات نضيفه جدا. تمام. بصوا احنا كده ماشيين اهو كده يا جماعه. احنا كده في ميامي. بصوا كده احنا كده طبعا قاعدين على البحر ها. وبعد كده بقى هناخد بقى كده جوله يعني. برضه انا كده اصلا كده النهارده انا هلففكم اسكندريه كلها. تمام. احنا كده في ميامي وبعد كده بقى هنروح بقى ايه يعني. بص هلففكم اسكندريه كلها يعني. وهنروح على كوبري ستانلي يعني وجميع مناطق اسكندريه. تمام. ده كده احنا كده قاعدين على الكورنيش. احنا كده قاعدين اهو. بصوا العماير اللي فوق. طبعا يا جماعه مش عارف اوصل لكم الشارع عشان طبعا الناس معديه فمش هينفع. تمام كده اهو. احنا كده مروحين كده. بصوا اهو. احنا كده في العصافره اهو. احنا كده بقى مروحين بقى. هنروح بقى نركب القطر. تمام اهو. بصوا طبعا الشوارع طبعا زحمه النهارده الخميس. وكده طبعا كلكم عارفين ان الخميس بيكون زحمه اهو. احنا كده ماشيين بقى ايه اهو. احنا كده رايحين بقى على كوبري ستانلي. تمام. طبعا ده غامقه بس طبعا احنا في الشارع فانا مش عارف اصور لكم الناس علشان اهو. بصوا كده اهو. احنا كده ماشيين بقى. تمام كده. احنا كده بصوا احنا كده ايه يعني يعتبر في اخر ميامي. تمام. الناس طبعا من اسكندريه هتفهم انا بتكلم في ايه او هتعرف انا بتكلم في ايه. تمام اهو. بصوا اهو. احنا كده عاملين فنتمشى. احنا كده اهو.